هاي جايز، انا احمد. النهارده جايب فيديو جديد احاول اتكلم فيه ليه الباور بانك ده احسن باور بانك تجيبه. اسم الباور بانك UE 211 BQ، وده خير مثال على الام اللي ما بتعرفش تسمي ولادها. وليه خليته الباور بانك الشخصي بتاعي؟ عشان ما فيش باور بانك عندي تاني. اول حاجه وهي الباور بانك ده 20000 ملي امبير. لما تيجي تجيب باور بانك اقل حاجه 10000 ملي امبير، عشان مش منطقي ان انت تجيب باور بانك يشحن تليفونك مره ولا حاجه، اقل حاجه مرتين، ولو تليفونك بقى 5000 ملي امبير، ف 20000 ملي امبير يقدر يشحن تليفونك من 8 ل 6 مرات مثلا بحسب التليفون. اكبر ميزه عجباني في الباور بانك ده اللي هو مهما كان تليفونك ايه هيشحنه شحن سريع. الباور بانك ده بيشحن بالباور ديليفري، كويك تشارج، والفوك. بالنسبه بقى لشحن الباور بانك فهو موجود تشحنه بطريقتين، يا اما ماكرو او اليو اس بي سي. احنا هنقف عند الماكرو يو اس بي ثانيه، بس هو بالنسبه للماكرو يو اس بي بيشحن 5 فولت 2 امبير، واليو اس بي سي يشحن برضه نفس الموضوع. اللي انا عايز اقوله بالنسبه للماكرو يو اس بي، اللي عايز اقوله ماكرو يو اس بي ما ينفعش الا بس يشحن الباور بانك، عكس اليو اس بي سي. اليو اس بي سي هيدي لك اللي هو يقدر يشحن الباور بانك شحن سريع اللي هو 9 فولت 2 امبير، عكس ال 5 فولت 2 امبير. وكمان في ميزه احسن كمان، اللي هو يقدر اليو اس بي سي تقدر تشحن بيه اي حاجه. فانت بتاخد يو اس بي سي تقدر تشحن بيه الباور بانك او تشحن اي حاجه بيه، عكس المايكرو اللي انت مجرد بس تشحن الباور بانك. من 5 سنين ممكن اقول لك ميزه حلوه، عشان ممكن مثلا ما الواحد ما يتلاقاش مثلا يو اس بي سي، بس حاليا بقى ما فيش بيت ما فيهوش اليو اس بي سي، فانا شايف اليو اس بي سي احسن وبيدي لك ميزات اكتر. فشايف حوار المايكرو ملهوش قوي لازمه، غير كمان اليو اس بي سي اللي تلاقيه حاليا وبقى متوفر وكده، كمان هما بيدوا لك كابل معاه، يعني هما بيدوا لك كابل انت اخد كل حاجه يعتبر. فانا مش فاهم فكره المايكرو ايه لازمه المايكرو، بس هي برضو ميزه موجوده. يعني نيجي بقى لتاني حاجه وهو اليو اس بي اي، وده اعظم حاجه في الباور بانك ده، لانه بالنسبه لليو اس بي اي بصوا في حته نسيت اقولها. بالنسبه لليو اس بي سي فبيقدر كمان يشحن 12 فولت 1.5 امبير. نرجع للموضوع اليو اس بي اي، اكبر ميزه فيه ليه انا بقول هو اعظم حاجه في الموضوع ده، لانه بيشحن لغايه 22.5 واط. تمام. بالنسبه للمداخل دي فهو مداخل ذكيه، فتقدر بتشوف هي انت محتاج قد ايه، الجهاز اللي انت بتشحنه محتاج قد ايه ويديله. بالنسبه لليو اس بي اي فهو بيشحن 5 فولت 4.5 امبير، ده اول حاجه. تاني حاجه 9 فولت 2 امبير. تالت حاجه 12 فولت 1.5 امبير، ومدخلين، فيعتبر اخد كل حاجه يعني. بالنسبه بقى لجسم الجهاز، الجسم كله مصنوع من بلاستيك. بالنسبه للخامه من قدام فهي سايح حلو ما بيكملش. بالنسبه اللي هو سايح فحلو بيدي لمعان وكده. مشكلته اللي هو بيبصم كتير قوي، يعني بيبصم قوي، وكمان بيتخربش بسهوله. عكس الظهر من ورا، الظهر خامه مختلفه خشن كده ما بيبصمش، بس هما مدينك جراب تمشي بالغرض، يعني عشان تحافظ عليه ما يتبهدلش وكده. فهو من ورا خشن عشان ما يزحلقش بسهوله. الجراب يعني مشي كويس وكده. بصوا انا مهووس شويه بالدقه، فبالنسبه لي فانا حبيت موضوع اللي هو بيدي لك قد ايه نسبه كام في الميه في الباور بانك. في باورات بانك تانية بيدي لك لونات، بس مش بحب النظام ده. وكمان بيحمي الاجهزه من الاوفر تشارج والاوفر ديسشارج والشورت سيركت. بالنسبه لوزن الجهاز فيعتبر وزنه كويس، 400 جرام يعتبر كويس، لانه 20 ملي امبير. لو عايز مثلا تبقى وزنه اخف وكده في 10000 ملي امبير، بس هو حاول ما تقلش عن 10000 ملي امبير، لان لو قلت عن كده فانت هتشحن التليفون مره ولا حاجه. فانا شايفها ايه الفكره اللي انت تشحن جهازك مره واحده ولا حاجه. اقل حاجه مثلا تشحن تليفونك مرتين ولا حاجه، انت خارج بره معاك باور بانك اشحنها على الاقل مرتين. بس انا دلوقتي جاي اكلمكم في نقطه مهمه خلتني اجيب الباور بانك ده. اكبر سبب خلاني اجيب الباور بانك ده، ما اجيبش الباور بانك من شركه انكر. اللي شركه انكر لو جيتوا تشوفوا هي شركه مشهوره جدا في مجال الباور بانك عن شركه انرجايزر مشهوره في البطاريات وكده. بس الفكره مش في كده، مش الفكره مشهوره. دي شركه كبيره ودي شركه كبيره، بس انا السبب اللي انا رحت لانرجايزر بسبب يعني دوت 475. لو جيت اجيب نفس 20000 ملي امبير من 800 ل 1000،
فمش منطقي رقم كبير يعني 800 جنيه او 1000 الضعف. ومش المشكله في كده، المشكله اللي انا ممكن مثلا اجي اجيب، فبدل ما انا اجيب الاصلي اجيب التقليد فيجيب يقعدني نص المده، فانا ادفع 800 او 1000 وباور بانك ممكن يقعد لي نص المده، مش منطقي. فانا جبت انرجايزر بسبب اللي لسه ما اتعملش منه الكوبي. فالفكره في كده، انا اجيب الاصلي احسن، اخد نفس الكفاءه بتاعت شركه انكر، وفي نفس الوقت كمان الباور بانك ده ارخص واحسن وفي شحن سريع وكل حاجه انا محتاجها. في ميزات كتيره مش موجوده في باور انكر. واتمنى ان الفيديو عجبكم. ما تنساش تعمل لايك، تشترك في القناه وتشغل الجرس عشان ما يفوتكش اي فيديو، وسلام.